صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل على محمد وعلى سادتنا والصحب ذوي الكرم من تذكر جيران البدي سلامي ما زجت دمعا جرى مقلة البدام أم هبت الريح من تلقاء كاظمتي وأومض البرق في ظلماء من عظامي لما لعينيك إذ قلت اكففا همسا وما لقلبك إذ قلت استفيق يا همي لا يحسب الصب أن الحب منكتم بين مساجمين هو مظالم لولا الهوى لم تريق دمعا على طلني ولا أرقت لذكر البان والعلم ولا أعرتك تومي عبرة وضنار الخيام وذكر ساكن الخيام فكيف تنكر حبا بعدما شهدا فيه عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد خاطي عبرة وظلام مثل البهار على خديك والعنم نعم صار طيف ما أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم يا لائمي بالهوى نذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لا تلومي عادتك حالي لا سري بمستتري علي وشاتي ولا دائم منحسمي ما حتني النصح لكن لست أسمع أنف نصيح الشيب في عدلي والشيب أبعد في نصح عن التهم فإن أمرتي بالسوء ما اتعظى من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا أعادت من جميل قراء الألام براسي غير محتشم كنت أعلم أني ما هو واقعه كتمت سرا بدا لي منه بالكتم ما لي براد جماع من غوايتها ما يراد جماع الخيل بالنجوم فلا ترون بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقاوي شهوة النائم والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاع وإن يفطمه ينفطم واصرف هواها وحاذر أن تواليه إن الهوى نتولى يصبي أو يصمي وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسهمي حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن ثم في الدسم والشد سائسم
النفس والشيطان وعصيهما فإنهما مع حضار النصح قد ساهمي ولا تطع منهما خصما ولا حكما أنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي العقوب أمرتك الخير لكن ما تأمرت به وما استقمت فما قولي لك استقم ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرضي ولم أصم ظلمت سنة ما أحيا ظلم إلى أن اشتكت قدماه ضر من ورمي وشد من صغب أحشاءه وطوى حجارتك أشحى مصرف الأدم وراودته جبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام شمم وأكلت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعد على العصام وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة ما لولاه لم تخرج الدنيا من العدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم